بعد ما رجعت من البصرة جيت للبيت ولقيت الصغيرون جاي يدرس. وقت ما تجي وتشوفه تلقاه يكتب برقم واحد، رقم واحد لو بيده كان حط له ريشات وطار. المهم هسه انا هنا جيت للصغيروني، جيت عاوضنا بطل ماي لان انا حلسته بالمندي. جماعة شو هذا الصغيرون حط علي وزعان اللي ورا، هزيت ايدي وصفني لقيت هذا واحد وازع علي. يعني الصغيرون مو من عوايده هاي السوالف، وعبال كم وحده مختاضه. وقلت له يا معود ايش بيك زعلان، بس قل لي ليش. وهذا خنزر علي وخذ صفنه وكان يقول لي بس تروح للبصرة ما تاخذني. ويا جماعة طلع زغيروني صدق زعلان، بس عاوز قرون وينطحني. صام مدي اثنيناتنا، انا قلت راح يجيني بوكسي، وجيت عالجت الموقف وقلت له اشرب ماي وبرد قلبك. روح روح على الماي. وهذا الزغيروني كلش اختلف علي. انا هنا قلت بسيطة، هاي مو سوالفه، وانا عارف شلون اكسب قلب الزغيروني. ومثل ما جاي تشوفون رحت جهزت صينية اكل وبيها نوعيتين مرق، واحدة بانيه من عندنا والثانية فاصوليا من الجيران، واشتريت رمان وبرتقال من هذا اليفتر، وقلت له حبيبي سجلن علي بالدين، لان الصراحة اعرف الزغيروني وبالمرتدات وبسرعة يقنع. قلت له ارفع راسك انت عراقي، وهذا الدفتر خليه على صفحة وقل لي شنو رايك. الزغيروني هنا سواه صدق وما كذب ريك، كان يحط له 120 وزود بوط مرتد.